لكم أزول في الأول أتوا لي زالجيريان نهضر لكم بالعربية ومن بعد ندير لا تراديكسيون أون كابيل. بريميرمون غدوة إن شاء الله راح نفوت في لا جوستيس الجاية في البينال. نحكي لكم عقبت في 21 لشان تلفزيون و 45 لي جورنو و 25 في اليوتيوب. عقبت بليزيور فوا يا بيرسون كي انترفيني كاع في الجيري ني لا جوندارمي ني لا بوليس ني دي تو. غدوة راح ان شاء الله راح نفوت في لا جوستيس. غدوة ان شاء الله جو في دينونسي لي نون كي ديريير موا. بريميرمون هضرت بليزيور فوا في لاشين تلفزيون ما يامنونيش الناس. دروك اليوم نبدا لكم كيفاه عندي المشكل من سنة 2000 حتى دروك. بريميرمون قبل 2000 avant 2000 j'étais importateur de l'alimentation هنا في الجزائر و je suis exportateur في l'étranger. كنت exportateur في كندا في لا بلجيك في فرنسا. j'étais actionnaire avec une société américaine et française. أنا اللي كنت نبعث لا مارشانديز لهنايا. البراب وبلونكي ولابيل اللي حبيتو تسقسيو عليه انا اللي كنت نبيع لهم لا ماتيير بريمير في ليترونجي باش ما تقولوش كوم مسيو ملويه مهبول يكذب. اليوم نبدو لكم لي بيرسون ميم لي زاشتور عندي. ومن بعد en 1999 جي امبورتي لا مارشانديز في الاخر في الاسبان في كندا. جبت العدس ولا مارغارين والاخر اللي تاع لا بواط واسمو لونتي بليزيور شوز و 54 كونتينر تاع الاخر تاع لا كالكيلري. ومن بعد كي لحقت السلعه نتاعي في البور تاع بجيه يا جينيرال كي ديريير بعث لي الاخر بنتو اللي عندي قال لي اسك اون فا اسوسي سينون نحيك في لامبورتاسيون. انا واش قلت لها باسكو بعث لي بنتو قلت لها انا ما ندير اسوسي معكم ما والو. قال لي تعطينا ان بورسونتاج نخليوك تخدم. ما حبيتش نديرهم ان بورسونتاج. سيت بيرسون هو اللي دار لي لانترفونسيون في البون تاع بجيه. جو سوي ريسبونسابل واش اللي نقول. سي ان جينيرال هو اللي بلوكاني لي 54 كونتينر في بجيه. هو اللي بلوكاني العدس. هو اللي بلوكاني كلشي. لحق البابور نتاعو فوتوه بريوريتي في البون تاع بجيه. بعد السلعه نتاعها حتى خلصت باش تخرجوا لي السلعه نتاعي. المومون اللي خرجوا لي السلعه نتاعي انايا كاين 54 كونتينر ديتوني باعوهم برا. كاين لي كليماتيزور باعوهم من برا. كاين 6 لي فواتور خرجوهم من برا. من هذاك النهار انا في المشاكل. كيس كو جي في جي ديبوزي بلانت هنا في الجيري كاع بريسك كاع لي كوميساريا اي لي بريغاد لا جوندارمي. وين نروح يقول لي سا نو ديباس. غير نقول لهم كاين انجينيور قال لك سا نو ديباس. دروك نحكي لكم كيفاه صرات باش يديروا لي المشكل. سيزوني كاع في البور عندي 20 سنه راني اون جوستيس معاهم. واش داروا؟ بعثوا لي اون بيرسون باش يقتلني. هذا لا بيرسون il y a plusieurs personnes. نقول لكم كي ديريير لامبورتاسيون. نقول لكم كي ديريير اللي يحبوا يقتلوني. نمد لكم لي ريسبونسابل الجيريان تاع الحكومه سواء لا سيكوريتي ميتال ولا لا جوندارمي ولا لا بوليس. هاو لو كلاش لو بيستولي ماتريال اللي تاع عليا. هاو النيميرو نمد لكم ميم نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا. لو نيميرو دو كلاش اللي تاع عليا مارك مات 49 كاليبر 9 ملم نيميرو A 55418. امسيو هذا اللي حكم لا سيكوريتي ميتال لو جينيرال اللي حكم لا سيكوريتي جينيرال في الجزائر. هم صحابك اللي داروا لي المشكل. ils ont tiré sur moi. Il y a 54 balles في داخل الطوموبيل. واحد ما انترفيني كاع في الجزائر. واحد ما انترفيني. هذا لا بيرسون اللي تير عليا بالكراش هذا. Il y a un commissaire impliqué. هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتار. هذا اللي تاع عليه هو يخدم في لا سيكوريتي ميليتار.
كانوا في ثلاثة. كاين ان ريسبونسابل دو لا دوان الجيريان، ما نقولكمش اسمه، في لا جوستيس غدوه ان شاء الله نقول لكم الاسم تاعو. هادو هما كي سون ديريير موا. لو كراش هذا اذا حبيتو ديروا لونكيت، لو كراش هذا هو الكراش هذا، روحوا عندي نديكم الاسم تاع الكراش، روحوا ديروا لونكيت. الكراش هذا هو اللي قتل، سي تري غراف، هو اللي قتل البروكور جينيرال والاخر الشاف دايره تاع سيدي عيش في الطريق تاع ادكار. اروحوا ديروا لونكيت، سي لا ميم بيرسون، سي لا ميم بيرسون اللي داروا لي فو باراج لا سوتي سيدي عيش. من قبل ديبوزي بلانت عند لا جوندارمري، اون بريغاد دو لا جوندارمري، غير حل لونكيت. يا ان جينيرال هذا عيطوا له الى مناسي، قالوا له تحبس لونكيت نتاعك. من قبل ما هضرت في بليزيور تلفزيون، ما نقدرش نهضر الهضره دوك نهضرها باسكو انا نورمالمون انا عندنا شويه لا ليبرتي نقدروا نهضروا واش بوندون 20 ans هما اللي دارير موا. لا بيرسون هذه الكلاش هذا كان عند جوج دانستركسيون في بجايه، كان عند في التروال تاع جوج دانستركسيون في بجايه. عيطوا سور بلاس، عيطوا سور بلاس، ميم با ساعه ريكيبيراوه. جو دوموند ا مسيو لو جينيرال اللي راه حاكم لا جوندارمي الجيريان ولا لا سيكيورتي ميليتير يعيط لي نديكم كاع لي جوستيفيكاسيون عندي. لا بيرسون هذه جوج دقائق العشيه بعث لي مناس قال لك نقتلك. قلت له اذا حبيت تقتلني قتلني. كيس كي رافي هاو ومن بعد واش صرا، واش صرا ابري كاين الجماعه، كاين الجماعه اللي راهم يديروا لي زانترفونسيون كي دارير موا بوندون 20 ans. 20 سنه انا اون جوستيس معاهم، 20 سنه انا اون جوستيس بجايه. حتى دروك غدوه ان شاء الله اللي يحب يفرج لودونس يجي غدوه ان شاء الله لاكور تاع بجايه. اذا خلاوني نهضر لاكور تاع بجايه نيميرو 3 نفوت غدوه ان شاء الله ابارتي دو 9 اللي يحب يشوف واش نهضر. راني هضرت كلش. دروك نقول لكم كيفاش صرات ثاني. لي كونتونير خرجوهم صحاب لادوان، لي كونتونير خرجوهم باعوهم لواحد اوقاس، لي فاتور ترافيكيو لي كارت غريز باعوهم لواحد اخر. هذا لو دواني هذا لو غران ريسبونسابل دو لا دوان افيك ان ديريكتور دو دوان الجيريان هما اللي فينونساو لو تيروريست هذا. وهذا واش راهم يديروا؟ يخدم في لا سيكوريتي ميليتير في النهار، في الليل يروح يدير لي فو باراج افيك لو جيا، افيك الفيس افيك لو جيا. جو سوي ريسبونسابل واش يقول جيبوه نمد لكم. اذا ما لقيتوش، اذا ما لقيتوش لو نيميرو دو تليفون تاعو عيط لواحد الكوميسار هذا كي امبليكي. وهذا الكوميسار لو كان ما تلقاوش الاسم تاعو عيط لي لو ميم جور، نهار ضربوني لو ميم جور. وهذا لو بروكورور هذا اللي مات الله يرحمه كنت معاه في الطوموبيل، كنت معاه في الطوموبيل انا وقدام باباه. راحوا بس جوج دقائق عيطوا لهم كوا جيتي افيك لو شاف دايره اي لو بروكورور. واش داروا فو باراج في الطريق تاع تيزيوزو تاع هدكا. ils ont tiré monsieur le procureur et monsieur le chef دايره تاع سيدي عيش. الحمد لله ربي انا ما كنتش داخل الطوموبيل، جيتي افيك كنت معاهم انايا. ils ont تيليفوني جوج دقائق. مي لي بيرسون هادو اذا راكم هادو الحكومه اذا عندكم دقيقه، اذا عندكم قطره تاع الدم ديزاجيريان عيطوا لي نمد لكم شكون اللي كان يدير لي فو باراج. هادو كانوا يخدموا دي فو باراج ويكريو السلاح نتاعهم 20 مليون النهار بالكراش، 5 مليون البيستولي باش يديروا لي فو باراج. عيطوا لي نفهمكم. غدوه ان شاء الله اللي يحب يجي يشوف. دوك نعطيكم لكم بالقبيليه، نعطيكم لكم بالقبيليه باش يفهموا ثاني القبيل. نكيا اللي امبورتاتور لو بلو غران امبورتور دو لاليمونطاسيون افون 2000. وين يبغى يروح هذه كونترولور يروح هذه كونتي السمار عندي يخدم الكرو
هذه الزرمه اللي جيتي لامبورتاتور لا خاتيه لكن الجزائر كون كيلو تساوي العكس لا مارغاري ندهن كيودي صوب من البريان كي تيدي صوب من الجزائر الا العسيس يخدم 7000 سوق 6500 باسكو الا الجنراليه يدي سابورتاي سلعه يخدم كي يعجب ومن بعد كي يخدم يشعل الجنراليه ان يروح انا نخدم واحد 50 قمه انك ما تسكت القهوه تسمى ان بورسونتاج باش كنجيك البور لقيت هاد الساعه كي كيعجب قمه ناس كي شوي ليب الخدمه كان مش الحبسه من صينيه ناس كنو ناس من رميه ام كي يخدم يخشم البابور ذات يعني الحكومه البوراي لقيت يخشم البابور ينو السلعه لا مزون راس الكوتيا البابور الجنراليه لا القماخ من الجزائر كان البابور يستمزون اعنس جلسه هذه الديشارج غادي يزنز قبل نكيا نكي صحاب نسمع عندي يخدم الكرون لاليمونطاسيون كان يداك عربون اللي مالنا تروح ليش جينيراليا تروح سمارت لا ثاني ماشي مليون او ندير رومبوسي صودين كيودي يزنز السلعه باش ذات الحكومه ما بغا الكولين ولا الكولين ما بغا السالين ولا السالين لو كان الشركه غريز ماشي خصو لينيه المشاركه الجينيراليه خميت ان بروبليم امشي يخدم يروح يدعى سعد عمر بقيس سعد عمر لو ترانزيتارينو إدريس il est au courant il y a deux douaniers ils sont au courant ils falsifient les factures non trafiquent les factures bloqués pendant 20 ans cela 18 مليار et bloqués la fin 2019 حشمت cela de 99 حشمت cela plus de 18 milliards détenus 54 les conteneurs détenus c'est les voitures se font sensibiliser le port avec le directeur du port de Béjaïa tout le monde est complice se font avec le directeur de la recette l'ancien directeur de la recette se font ينوقس كما ينوقس طوموبيلات se font des طوموبيلات خدم دي فوس كارت غريز ساعه دي كارت غريز فرنسا ساعه دي فوس كارت غريز دوز غريز en plein public نكي je peux rien faire parce que menacé نيد نك دوكا دهضر تكنا نكي سير دهضر ما بغا ما يطلق من الغميه او نديرو لي غاد نكي قبل اسمي اللي خدموا على لامبورطاسيون ربا باين قبل لي كومونسي لوجي لي سبكيس نكي دوزين العدس كندا ماشي نكي كان ما société اسمي Pinchot c'est une société américaine et française associé actionnaire avec Midimex, mais lui, import-export. J'étais le fournisseur. Label est c'est label. Quand on a les noms, mais si ça ne veut pas dire les fans, quand on a label, est-ce que monsieur Muller il les usait de la matière première? Qui les usait ça c'est la matière première? J'étais fournisseur à l'étranger, j'étais l'importateur en Algérie, j'étais investisseur avec l'Algérie. قال مسيو ميوس تاع سكرول الحكومه ما بغانا الكازينيون الحكومه ما بغانا الكازينيون الكازي او نديرو نقطه اثنين لي فواتوريين يشوفونا كاينين اجل مازال دوز كيس لي كونتينريين ادوهم غولين اكون وين حشم وين هنا يوغن الزوق قاس مدويه الشعراء ما هضرت في قبيلي في الدرارة ماذا هو يفعل يدي لنا كافلين 54 صاصين كزاخم طوموبيل 54 بال طوموبيل زين سي ديجا 54 بال كزاخم طوموبيل يخدم كلا سيكوريتي ميليتير وهي يخدم كلا سيكوريتي ميليتير او نفكر النيميرو نورمالمون فكر او تسجيل او نعاودو سي اون ميترايور marque MAT 49 de calibre 9 mm, numéro A 55418. Le clash aérien est le juge d'instruction de la conférence avec l'agent X Nilkia, mais ils sont dit, mais il le juge d'instruction le guide. Une heure après, on rentre à Alger.
دينا وقبل زاني البوتفليقه ما درنا دينا بالتليفون غير نضرب لنا 2 دقائق ريكوبيرينز مي من كي ساعه المسنيه غاسو ساعه ما يكون ساعه المسنيه ويرد النيميرو الكلاش ويرد النيميرو لا سيريان ويرد النيميرو تليفونس إمي غرا إمدن اسمي يترين في الليل يساوي لك بدي مولا. Il y a un commissaire impliqué, il y a un directeur de la douane impliqué, il y a un colonel, c'est un responsable de la douane de Béjaïa. Oui, il y a سكان كلافيرينو اسمي ترين في الليل اسمي يقموت وين انا تاع مربي بروكيرور جينيرال اللي نسدوك وين يزازات السينما avec le chef d'aéroport سيدي عيش اللي غديسن كطوموبيل وقبلات الغن 5 minutes قبل الديمايل سي اللي غوصن لما باش شويه البروكوروريه باسكو حوصها ولا جيريان لانترفونسيون غاديين اون بو ريان فير البروكورور ديال الطوموبيليس بلان لي تيموان مي ديال الطوموبيليس حكي راسي كلش 5 minutes شيعن خمدا فوق باراج وفيز نوت كار نوالاش مازال يكزاخ الطوموبيل باش غنغني 3 على فان نغان البروكوروريه انا نغان شاف دايره نيكي اوزمون وديغالا يعني لو خلينا ولا كدير الغنيه راه خير ميلات للحكومه المثينه ادروح من غوريا ناعز كنشرح ما ساغ الحق اي تجند هذا توتاليتي هاك وليد هذا كان موسى الحق خاصنا ويتي الحبس سير بلاص الحمد لله ربي زولا باتي اسمي الحراك زولا شونجي شويه الحاجه le général qui est impliqué déposer plainte à la gendarmerie de Gate, déposer plainte à la gendarmerie de Gate 2 fois. Comme d'avoir la gendarmerie. Déposer la simple gendarmerie qui la série à Misran et l'enquête, il démarre l'enquête fictive. Sauter ça m'intéresse. Une semaine après, alors, le grand responsable de la gendarmerie de Gate déposé plainte. Parce que la police, un de leur a déposé plainte, quand ça ne dépasse. Alors, c'est un grand responsable de la gendarmerie. Mais à ce moment-là, un de leur a déposé plainte, mais il a dit et commencé l'enquête juste très l'achat. Mais ça se l'enquête, c'est pas non. C'est un Gate. Sauter ce Gate, c'est أتقام مسيو مليون اسكيدير ناسنسكو ظلما لما في عيا يدي سفر لي كوكو زوان اسكو تاكل كلك جو سفر يزيد تلا ان شاء الله غادي يبان صح ابارتير واش كاش غادي يبان صح باسكو اللي تهضر كي تلا هضر باش كي ام خلالها اللي تهضر كيهضر ديجا لا جوندارمين باب جديد لا جوندارمين باب جديد اي سون كورون la sécurité militaire, ils sont au courant. Les brigades de la gendarmerie, ils sont au courant. Tout le monde est au courant. Le cas de Machid de l'Aqmaqam dit Chian a détenu 54 balles, tombées, a détenu le Mercedes, a détenu tombé. Le commissariat, la chance, est-ce qu'il y a un sefran? Le cas de Machid, les généraux, les commandants avant. Le cas de téléphone, c'est régler les problèmes de la mafia. Est-ce que se font les tombes? Il y a 54 balles. Laisse les balles, le clash ailleurs, laisse les balles, le pistolet, la police, je suis responsable de la police, il y a un fusil de pompe, la douane. Sans synthèse, je suis là, sans synthèse. Oui, tu regardes là. Il y a un homme qui se laisse d'une balle. كزاخ طوموبيل لا تولي كساس دين باك طوموبيل ودينا منهم واش غنحس بوندون 5 ans يتساعد الحبس تولي كزاخ كساس ديال ماشي انسان طوموبيل
اللي كان يهضرك هضرات لي شين تلفزيون ديال هضرات لي شين étrangères هضرات غراسويس هضرات كل لا شين واش ما يدير غيونا كاين ان سامبل بوليسي ان كابران لارمي يدير غادي يمشي تاع كيفاش يولد يهضر في الازوله يولد يهضر في حال الحمد لله إمي يكومونسي لا جوستيس زعما الحال انا هضرت كلشي أزكى شرح وين يبغى يروح هذه يحس لوديونس أزكى شرح في الساعة غادي يروح في كيس بيرو يسكن لوديونس نيميرو 3 كلاكول كلاكول ماشي غادي التريبيونال كلاكول غادي يروح على فرج لاش غادي يطول أزكى شرح هذا الدرا ميم يسمعون مجانية هذا الدرا يسمعون سي بون مي إلا يجينا هذا الدرا يسمعون أشني غير البروكور ما تفك لوديونس هذا الحاس يسمعون هذا هو غير خمسن هذا هو النيميرو تليفون هذا هو كلش ساخ tout enregistré, toutes les preuves ساخنس ومن خلالها كتهضر كاينه حاش ميدوط على ليميت وقبل الهضره والغاد هضره تقسيطيه كلمه دوت تقسيطيه كوكوا هذا التلفزيون ولاش دا تولي جو تهضر تتهضر اوبليجي اللي كتهضر على الفيديو مي لا مابلم بغينا يونا الحبس يا با بروبليم بغينا يونا ليا اوكان بروبليم الا ربي مي لا ربي سبحانه يكتب لي غير الناس كاش تقرا الناس كاش فوالا هذا اللي قلنا يعطيكم الصحه في الامان.